واش الخوت، السلام عليكم، كيفكم كامل؟ تكونوا بخير، تكونوا ça va. اليوم ان شاء الله نهار spécial ديال المنتخب، لاعب المغرب مع النرويج بقى. اليوم ما يمكنش. اليوم ما يمكنش. شي حاجة بزاف. شي حاجة incroyable. مهدي خويا، شي حاجه، الناس الفاس كاملين الرجال. كاينه التفرقيه غادي. المهم اليوم ان شاء الله غادي نمشيو نعيشوا معكم الاجواء، يلا معنا. مربوحه الشعب مربوحه روبلا. يا حبيبي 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 حبيبي. فينك يا فاطمه؟ دراري، قربنا الاجواء الحقيقيه، قربنا ال terrain بقى. اخويا. مربوحه اليوم ان شاء الله. اليوم بالفعل. ازعاج السكان. حمزة زيد عشيري زيد، ضرب لكم الانصاف، ضرب لكم الانصاف. ديما راشد. كاين دم المغاربة اللي متواجدين بكثره، ما يمكنش. ها انتم، تبارك الله ما شاء الله، بقى ولا كابو والكابو. اليوم ما يمكنش. نادي خويا، مربوحه. مربوحه شيري، مربوحه مربوحه ان شاء الله. مربوحه. شحال؟ 2-0 ان شاء الله. خوت، اليوم ما كنتش معانا، ما يمكنش ما يمكنش البلباله. دور لهم اخويا، نشوف معنا الاجواء كبيرة هنا. لا لا لا، مغرب مغرب، لا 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 لا، مغرب. واش عشيري، هادي كي ديك اجواء زوينه. شحال توحشت هاد الاجواء هادو. اليوم التبلبل، اليوم عالم. التبلبل ياك. 3-1، 3-1. شحال غيديروا؟ 3-1. ياك. 3-1، ابراهيم دياز جوج. شحال غيديروا اخويا؟ 2-0 بجوج مصابيري. مربوحه. ما يمكنش ما يمكنش بالباله. تحية. المغاربة فين ما مشيتو كتلقاهم. ما كاينش، دبروا عليها اليوم. قول لي اش دايرين مربوحه. اليوم؟ اش دايرين؟ خويا مبلبله هنايا. لا، شحال غيديروا؟ اليوم 4-0 اخويا. 4-0، 4. انا 4-0 اخويا. شنو بلاصة؟ ها؟ مدينة. انا اخويا الاصل ديالي اخي ولد درب السرقي. ياك، تحيات اخواتي كازا، تحيات كازا. عمولة الأزهر كامل. ديما المغرب، ديما المغرب. يحيى. ديما رجا وديما مغرب. ديما رشا وديما الله يعلي الدار رشا، على الدار رشا. لا. اش بان لك اليوم؟ راك عارف لا ما ندوي. مربوحه ياك. 2-0 ديالنا، راك عارف. عاقل عليهم. انا صاحبنا زكريا تا هو كيف ال terrain، اش بالك في اجواء ديال الماتش؟ حلاوه، انا مغاربة حاكمين العالم. بزاف ديال المغاربه، ما يمكنش. هو صاحبي تا هو خو، اش بان لك في اجواء ديال الماتش؟ شو دوي على الجمهور انا. الجمهور ديما زاهي. راه ما يمكنش، راه ديك الناس اللي جاو راه بحال جيتي من المغرب لهنا. المغرب كامل تحولت هنا. لا راه بزاف. صاحبها دونو ديما كوكا حتى هي حاضره. تحيات الناس ديال مراكش، ديما راجع ديما كوكا. الله يسهل عليكم الدراري، الله يحفظك. واو صاحبي اسماعيل، دابا غنمشيو نقلبوا على حاجة. كاسكيطه طاحت. المهم الاخوان، بالنسبة للماتش راه سالا وخرج تعادل 1-1. هادو هما الاجواء ديال التيران هنا في ميريكان. الصراحة اجواء اللي واعرة واعرة بزاف، والناس كانوا حاضرين بقوه. اي بغيت نقول المغاربة الصراحة كان واحد التشجيع اللي خرافي. الصراحة بالنسبة للعابه داروا اللي في جهدهم، والجمهور دار اللي في جهدو ديال بصح. يعني جاو بزاف ديال المغاربه، والجمهور ديال النرويج ما بانوش الصراحة مقارنة مع المغاربه. وهذا ما كان، تحياتي، نتلاقاو ان شاء الله في vlog جاي. تحياتي.